هي يمين. Okay. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear colleagues, students, engineers, and all attendees from all around Jordan, I welcome you all to the first lecture of the research series organized by the Women Engineering Jordan section under my supervision. I, at the beginning, would like to introduce myself. I am Dr. Yusra Obeidat, an associate professor in the Electronics Engineering Department at Yarmouk University. I'm currently the chair of Women Engineering Jordan section and the advisor of Women Engineering at Yarmouk University. We today kick off our series with a distinguished speaker who is known of his academic, research, and volunteering activities, both locally and globally. He has numerous contributions as a distinguished speaker in many local and international conferences. Professor Ghaith Abandah holds PhD and Master of Science in Engineering, Master of Science Engineering degrees in Computer Science and Engineering from the University of Michigan 1998 and 1995, and bachelor degree in Electrical Engineering from the University of Jordan 1985. He is a professor of computer engineering in the University of Jordan and was the first president of Aqaba University of Technology. He is the general coordinator of developing curricula for artificial intelligence and robotics, which is a 3-year project funded by Erasmus Plus capacity building in the field of higher education program. He has a 25-year academic experience in teaching computer science and engineering topics and in conducting research related to artificial intelligence, Arabic language processing, machine learning, electronic voting, and parallel processing. He has 66 publications, more than 1,150 citations, and H-index of 20. He has more than 15 years of industrial experience in localization, military electronics, and product and project development and deployment. He has held leading positions in the private sector, including design engineer, project manager, development manager, VP development, and general manager, where he successfully managed multiple technical teams to fulfill aggressive deadlines in the Middle East region. He is an active volunteer and IEEE senior member, participated in establishing IEEE Jordan section, elected the IEEE Jordan section chair for 3 terms, chair of IEEE Region 8 Committee for Diversity, Equity, and Inclusion. And he established the AECT and GEIT International Conference Series and many innovative activities. His talk today is about deep learning and large language models in Arabic language processing. Dr. Ghaith, you are welcome with us today as a first speaker in our research series. And thank you for your supportive contribution to the Women Engineering Affinity Group. I invite you now to begin your lecture. Please go ahead. The mic is yours. مساء الخير. بحيي جميع الموجودين، وبدي أشكر IEEE Jordan Women in Engineering لدعوتي لهاي ال series of talks عن ال research وال researchers الأردنيين. فشكرا لكم. I'm honored that I was invited. وبالمناسبة DCARE هو واحد من المشاريع اللي تعلمنا منها كثير، وبدي أحكي لكم عنه شوي. أبلش بإني أقول إنه DCARE هو مشروع، DCARE اختصار Developing Curricula for Artificial Intelligence and Robotics. This is a 3-year program supported by the Erasmus Plus program. من خلال هذا المشروع we have developed a new master's program in artificial intelligence and robotics in the University of Jordan, a new bachelor program in intelligent systems engineering in Tafila Technical University, and we have updated the curricula. في echo. في لما يكون في مايك ثاني مفتوح بشكل قاعد يطلع echo. برضه من خلال هذا المشروع we have developed 14 existing programs in Jordan and Lebanon. يلي بدي اقول لكم اياه انه the final conference، وصلنا لنهاية هذا المشروع، والمؤتمر الختامي اللي راح نعلن فيه عن نتائج هذا ال conference، من ضمنها خطط ومواد تعليمية للمواد المختلفة بالذكاء الاصطناعي والروبوتات راح تكون في هذا المؤتمر. فانتم مدعوين المهتمين انكم تسجلوا في هذا المؤتمر، راح يكون Tuesday 12/12/2023، وال QR code هون بوصلكم لل registration form. Okay، هلا بالنسبة لل talk، يعني انا حاولت انها تكون، حاولت اني اختار مواضيع لشغلتين، فيها امور فنية خلينا نطلع عليها بعدين احكي شو اللي اخترته. راح ابلش ب background from simple neural networks to the large language models اللي لهم تطبيقات مهولة هالايام. بعدين احكي عن my journey وتغير اهتماماتي البحثية حتى وصلت لل large language models. بعدين I will give some example research in Arabic language processing، يعني نستخدم ال AI لتطبيقات اللغة العربية، شو عملنا بهذا المجال. بعدين راح اعطيكم case study على one famous large language model طلع هاي السنة يلي هو ال Meta Llama. برايي يعني من هاي ال case study ممكن نعرف امور كثيرة عن ال large language models. بعدين conclusion. في مواضيع اخرى مثل يعني في هي بجوز موجودة بال abstract، مثل trends of large language models, applications of large language models, disruption effects of large language models. هاي يعني مواضيع مهمة بقدر احكي عنها، لكن ما في وقت إلها. ممكن اذا ضل وقت نطلع على بعض. هلا بالشات في شيء، خليني اشوف شو في مشكلة. دكتور صوتك صار بعيد. هل الجميع صوتي مش ظاهر ولا؟ الو؟ نوعا ما صار ابعد. يعني يعطيك العافية دكتور، واهلا وسهلا فيك اولا، وشكرا دكتورة يسرا. بس صدقا احنا مش سامعين الصوت، حاسينه بعيد شوي. مش عارف شو اللي ممكن اني اعمله، لانه خليني اشوف اذا بقدر ازيد. الدكتور، ال setting عندك لو تعمله same as system، يعني بحيث انك ما تحتاج تقرب كثير على الكمبيوتر. هلا انا صوتي مسموع؟ طيب، واضح؟ نعم، بالنسبة لي صوتك مسموع. جدا واضح. عندك شوي طيب هلا بعيد يعني، فاعمله same as system بال setting تاع ال audio. عملته same as system دكتورة. Okay. برضه ما مش جاي صوتي كويس؟ لا لا، ما حسيته منيح. شو رايكم؟ هيك منيح دكتور، اتفقوا على انه طيب منيح هيك. ماشي. في هون volume للميكروفون، هيني قاعد بزيده، بحاول اني ازيده. لا هيك ممتاز دكتور، تمام، الله يعطيك العافية. Okay، اكيد صوتي كويس هسه؟ لا تمام تمام. دكتور، تمام. طيب okay. هلا هاي المواضيع بحاول اني احقق فيها شغلتين. الشغلة الاولى اعطي فكرة عن اعطي فكرة عن المواضيع language الصوت models. ايش المشكلة دكتورة؟ خلص، بروح صوتك وبرجع دكتور بس. Okay. طيب بدي احاول اشبك على طريقه ثانية. تمام. هلا اذا الصوت بروح وبيجي ممكن يكون مشكلة connection. طيب انا راح بعد شوي اشبك على ال network اخرى، بس meanwhile اللي بحاول انه اوصله انه بدي أحكي أمور فنية وبنفس الوقت أحكي أمور إنسانية. يعني أنا كباحث كيف الرحلة تاعتي من البدايات حتى والتنقل من موضوع لموضوع حتى وصلت للمرحلة إني أشتغل يعني بشغل الحمد لله كويس باستخدام الذكاء الاصطناعي لخدمة اللغة العربية. خليني أبلش بالموضوع الأولاني اللي هو from neural networks to large language models. راح ناخذ review. بهاي ال review راح ابلش بال neural networks البسيطات، ونحكي عن ال size of neural networks وال deep neural networks وال recurrent neural networks وال transformers وال large language models اللي بتعتمد على ال transformers. طب خلينا اوقف هون شوي. بدي احول على الشبكة الثانية. Okay، انا شبكت على شبكت على الشبكة الثانية. هل سامعيني هسه؟ تمام يعني دكتور. الصوت واضح تمام دكتور. دكتور. Okay، فاذا راح نبلش بالموضوع الفني بان نحكي عن ال neural networks. ال neural networks مثل ما بتعرفوا هي طريقة حسابية ممكن انك تتخيلها على شكل شبكة تتكون من nodes، وال nodes مرتبين بطبقات. وبهذا المثال في عندنا some input، مثلا اذا كنا بدنا من ال height من ال weight وال height نتنبأ بجنس الشخص، ممكن ان نستخدم ال neural network بسيطة بهذا الشكل. هون في عندي زرق، هم الزرق هم ال node، وكل node بتاخذ ال input بتضربه ب weight، وال output كل node هي function من ال input مضروب بال weights وبنضاف له ال biases. وممكن ال neural network تكون فقط من input layer و output layer، او مثل ما نحن شايفين هون في hidden layer. كل ما زاد عدد ال layers كل ما كانت ال neural network اقوى وبتقدر تحل مسائل اصعب. اذا بنحكي عن ال size of neural الصوت راح من عندي بس ولا من عندكم كمان؟ راح من عندكم الصوت؟ راح، مش مسموع. راح من مش عندنا. مسموع، لا. نشوف الدكتور. مش مسموع الصوت، وإذا بيجي الصوت مشوش. Yeah، دكتور غيث سامعنا؟ دكتور غيث سامعنا؟ أنا سامعكم، أنتم سامعيني؟ راح صوتك دكتور تماما، يعني اختفى الصوت تماما. Okay، من أي مرحلة دكتورة؟ لما بلشت تحكي عن ال neural network، عن ال height وال weight و getting to the gender. Okay. Okay. إذا ال neurons هم a function of the inputs and weights و plus ال biases. إذا بنسأل عن what's the size of a neural network، the size of a neural network هو number of parameters، ال weights and biases associated with the connections between the neurons. يعني اجمع ال W's واجمع ال B's بيطلع معك number of parameters وبتعرف ال size. فبالنسبة لهذا المثال إذا بدنا نسأل عن هاي ال neural network، فال hidden layer في two neurons كل واحد له two weights و1 bias، وال output layer في 1 neuron له two weights و1 bias، فال total هو 9 parameters. مع انه يعني هاي بسيطة، بس ب9 parameters you can solve some linear and non-linear problems بدقة معقولة. ال deep neural networks are multi-layer neural networks where the number of hidden layers two layers أو أكثر. فالرسم اللي قدامنا في input layer و output layer وفي 3 hidden layers. فهاي deep neural network لأنه اثنين أو أكثر ال hidden layers. يعني in total إذا حسبت ال input وال output إذا صاروا 4 وطالع معناته عندنا deep neural networks. وال deep neural networks ممكن يكونوا عدد كبير جدا يوصل لآلاف من ال layers. إذا كنت curious، هاي ال network في ال size تبعها 301، لأنه ال hidden layer الأولى بتتكون من 9، وال input هم inputs هم 8 plus bias لكل واحد، فإذا بتشتغل بتضرب الأرقام كلياتهم وتجمع بيطلع معك 301. بالعادة ال deep neural networks لأنه في many parameters حتى ندربهم بدنا نعطيهم a lot of examples, they learn from huge data. ولكن مع الوقت ال huge data صارت available لانتشار الانترنت والتليفونات، وبرضه بسبب انتشار الحواسيب السريعة وال computation accelerators مثل ال GPUs، صار ممكن ان ندرب deep neural networks. ميزتهم deep neural networks can solve complex problems and can provide end-to-end solutions. يعني ب large neural network ممكن ال input يكون ال raw data مثل صوره كما هي، وال neural network تقدر انها تحللها وتقدر انها تتعرف على ال objects الموجودين فيها بدون ما نعمل اي feature extractions او معالجة للصور. ال dense layers هم نوع من انواع ال neural networks. Dense، اسمهم dense because every neuron is connected to all the neurons in the previous layer. مثل هاي الرسمة، كل neuron مشبوك مع كل ال neurons من ال previous layer. وهذا suitable for simple and moderate tasks. وفي لها تطبيقات كثيرة، لكن not efficient for complex tasks للصور المعقدة أو للتعامل مع اللغات غير ملائمة. طيب عشان هيك طلع أنواع أخرى من ال neural networks مثل ال convolutional neural networks ومثل ال recurrent neural networks متخصصات بيعطونا نتائج أفضل على مسائل مختلفة. نحن هون بدنا نحكي شوي عن ال recurrent neural networks لأهميتها بالتعامل مع اللغات الطبيعية. الفكرة تاعتها إنه the neuron output affects its subsequent input. يعني ال output اللي بيطلع من ال neuron بيأثر على، يؤخذ بعين الاعتبار بال next step. هذول يعني بدك تتخيل طبقه layers of recurrent neurons، وبنعطيهم ال sequence مثل الكلمات، بنعطيهم اياهم in time steps x0 x1 and so on. وبعد ما نعطي x1، ال output اللي طلع من هاي الطبقة بصير input بيساعد نفس الطبقة بانها تطلع ال output، بتكون هيك اخذت ال input السابق وال input الجديد. فهذا بيفيدنا بال context، لانه انت اذا بدك تفهم الجملة بدك تاخذ بعين الاعتبار كل كلماتها. Recurrent neural networks are used to handle time series data and sequences مثل ال characters وال words. هي مع انها very very powerful لكن slow because the sequence is presented one token at a time لل neural network. ومع ذلك لفترة طويلة كان هذا النوع من recurrent neural networks very successful. لل 2018 لما الباحثين بجوجل طلعوا ال transformers او ال transformer architecture، واهميتها انها accept ال input sequences in parallel. فانت بتجيب الجملة اللي بدك تحللها او تعمل عليها وبتعطيها in parallel مرة واحدة لل transformer. هلا ال transformer بيستخدم self attention حتى يشوف، حتى يربط العلاقة، حتى يلاقي العلاقات بين الكلمات اللي بتاثر على بعضها. مثل باللغة العربية ضرب راح ياثر، ضرب يعني اعذروني على هذا المثال، ضرب المعلم الطالبة، هذا مثال قديم ما نرحب فيه، بس ضرب المفروض انها تاثر على الطالبة وتخليه مفعول. ف في self attention بيخلينا نربط الكلمات مع بعضها، وبنفس الوقت في positional encoding. يعني نحن لما نعطي ال neural network الكلمات نعطي معاها لكل كلمة ال position تبعها، مكانها بالجملة، وبالتالي الترتيب مهم عند تحليل الكلمات. ال transformer can handle long sequences efficiently لانه ال data is presented with. اذا كنا بندربهم على large training data sets، وهذا دائما frequently بيصير عندنا، they take long training time مع انهم efficient. لكن اذا كانت ال data مثلا بال billions of words ولا trillions of words وبدنا نتعلم شغلات كثيرة، مثلا بدنا نتعلم اكثر من لغة، هذول بياخذوا زمن طويل. وهاي المشكلة ما راحت، هاي المشكلة بعدها موجودة، لكن في workarounds راح احكي عنهم لقدام شوي. الان ظهور ال transformers ساعد حتى يتم تطوير ال large language models. ال large language models هم مثل ال BERT، ال T5، ال GPT-4، وقبليه ال 3 و 3.5، هذول مشهورين جدا. طبعا احنا بنعرف ايش بيعملوا. هم بيقدروا يفهموا اللغات، مش بس لغة واحدة، بيقدروا انهم يفهموا انجليزي وعربي. مثلا ال T5 هذا من جوجل، هذا تم تدريبه على اكثر من 100 لغة، من ضمنها الانجليزي واللغة العربية، فبتقدر تتحاور معه باللغة اللي بدك اياها. فال large language models هذول هم very large transformers وبداخلهم multiple language models. طيب كيف تعلم هذا ال transformer، انا هون قاعد بقول هم transformer based and trained on vast amounts of text data و they learn language models. okay، كيف طريقة التعلم؟ بسموها self supervised learning. بال self supervised learning بنجيب a lot of text من مصادر مختلفة مثل الويكيبيديا والإنترنت. هذا text بكون text جيد باللغات المختلفة. بعدين بندرب ال neural network انه نعطيها جملة معينة، لكن نحجب بعض الكلمات الموجودين فيها، وعلى ال output نقولها خلي ال output يطلع حسب الاصل. نحن عارفين الكلمة اللي حجبناها شو هي. فاذا هذا تكرر عدد كبير من المرات، مرة بعد مرة ال neural network بتتعلم كيف انها تطلع الكلمات او تتنبأ بالكلمات اللي تم حجبها. يعني انت تخيل لو انه قلنا حضر الطالب المحاضرة وشلت المحاضرة وبس أعطيت حضر الطالب، يعني لازم حتى يتنبأ ال neural network بالمحاضرة بده يكون الموديل فهم اللغة وفهم إنه حضر فعل، والطالب بالعادة بيحضر محاضرة، وبالتالي حضر الطالب بده يتنبأ بالمحاضرة. ف وهذا بياخذ وقت طويل جدا و a lot of resources. راح افرجيكم امثلة قديش بياخذ، لكن بصير عندنا pre-trained large language models اللي هو المرحلة اللي فوق. After pre-training، هذا ال pre-trained large language model ممكن ان نستخدمه لحل امور مختلفة. They can be fine-tuned on specific tasks such as، يعني نحن عملنا diacritization، بس المثال موجود بهاي الرسمة هو question answering. ف بنعمل له fine tuning انه قبل تعلم انه يلاقي الكلمات المحجوبه، بعدين بنعيد تدريبه مرة ثانية بهذا المثال على انه اذا اجى سؤال مثل when was Franklin D. Roosevelt born، لانه ال data هاي مرقت عليه، بنعلمه انه يجاوب السنة اللي ولد فيها روزفلت اللي هي 1882. يعني هاي مقدمه عن الموضوع. What are the sizes of large language models الموجودين حاليا؟ في بال millions وبال billions وحتى بال trillions، وهم قد ما هم كبار ومندربهم على a lot of data usually cannot be trained on common computers. بدك على cloud cluster of hundreds or thousands of computers حتى انك تدربهم. هاي امثلة: Google LaMDA 137 مليون، بعدين Google ByT5، هذا استخدمناه واستخدمنا ال base size، بس برضه في بالعادة لما يطلعوا large language model بيطلعوا اكثر من حجم. فمن ال ByT5 في كم large، X large، X X large، وال X X large طلعوا قديش؟ 12.9 billions. وهذا لسه مش اكبر شيء موجود. OpenAI GPT 3، معروف انه هذا الموديل فيه 185 بليون، وال GPT 4 الموجود حاليا ال estimate انه 1.76 تريليون parameter، ومتوقع GPT 5 يكون 10 اضعاف. طبعا OpenAI مش قاعدة بتعطي تفاصيل عن هذا الموضوع لانه قاعدة بتستغله تجاريا، وفي اشتراكات وفي منافسه كبيرة بين الشركات المختلفة. Anyway، الان راح اترك الامور العلمية، واذا سمحتوا لي بدي احكي عن امور شخصية شوي. My journey to large language models، يعني من لما خلصت البكالوريوس شو عملت وشو وكيف تغيرت اهتماماتي من وقت لوقت. أنا تخرجت سنة 85، اشتغلت 8 سنوات بال industry، بالبداية ك development engineer، بعدين development department manager بشركة سيتكو. شركة سيتكو بحترمها كثير، اختصار ل Systems and Electronic Development Company. أسسها مهندس رائع اللي هو سعد صلاح. سعد صلاح كان يحكي نحن بدنا نبني شركة من الفكرة إلى المنتج النهائي، بعدين لما نشتغل شغلنا مز يا مهندس على شغلك حتى يطلع perfect وبدون عيوب وبنوعية عالية. هذاك الوقت سيتكو كانت شركة أردنية وبتطور حلول للأردن وللعالم العربي. اشتغلنا ب design و implementation and management، اشتغلت بال design وال implementation وال management of the company's development projects, including adding Arabic language capabilities to computers و terminals و printers وشغلات أخرى. بس بهذاك الوقت يعني بلشت أشتغل مع اللغة العربية. وبهذاك الوقت بالثمانينات كانت الأجهزة ما تدعم اللغة العربية. إذا بدك تشتغل بدك تشتغل بالإنجليزي عليها. فكنا نغير على ال hardware لل printers وال terminals وال computers حتى يصيروا قادرات إنه من ال keyboard لغة عربي وعلى الشاشة إنهم يظهروا عربي. وبهذاك الوقت كنت أعتز بهذا طبيعة هذا الشغل بشكل كثير، لأنه يعني قاعدين من ساعد بانتقال تكنولوجيا الحواسيب واستخدامها وتصير accessible للعالم العربي، وكنا نبيع هاي الحلول بالمنطقة العربية كلياتها. بعدين انتقلت للدراسات العليا. قعدت 5 سنوات بالولايات المتحدة ك graduate student و research assistant in computer science and engineering of the University of Michigan in Ann Arbor. ولما أنهيت كان عنوان أطروحتي Reducing Communication Cost in Scalable Shared Memory Systems. وهون يعني بتلاحظ إنه كان شيء مختلف. Scalable هي الكمبيوترات الفائقة الكبيرة الغالية جدا، وهذا وكان في fund من شركة فورد ومن IBM ومن HP حتى نشتغل على ابحاث تساعد على تطوير حواسيب فائقة السرعة. برضه فادني انه سنة ال 96 وانا بعدني بدرس رحت قضيت سنة research internship in HP Labs، وكنت اشتغل مع group، وتعلمت كثير من وجودي معاهم، a group that explores designs for next generation scalable shared memory multiprocessors. مش بتصمم الشيء المصنع، الشيء اللي راح يتصنع حاليا، لا، explores design alternatives for next generation multiprocessors. هاي sample publications نشرتها وانا موجود هناك. يعني اشتغلت على كمبيوترات مختلفة، منها ال IBM SP2، وهذا multi computer، بيستخدم ال message passing. انا مرتبهم من الاقدم للاحدث. اشتغلت على برضه على characterizing shared memory applications. ال applications نفسهم عملت comparative study لاكثر من cache coherent protocol. شفت كيف الامور بتتغير من generation لل generation اللي بعديه. ال convex exemplar، HP convex exemplar، هو scalable shared memory multiprocessor. حاولت اني اعمل تحسينات على ال Origin 2000 اللي هو طلع من ستانفورد، وهو scalable shared memory multiprocessor. وبرضه في لي دراسة على ال convex SPP 1000، again scalable shared memory multiprocessor. اذا كنت احب اني انشر بالمؤتمرات، يعني هدول الابحاث اللي فرجيتكم اياهم الان انا بفرجيكم وين قدمتهم. يعني كانت ممتعة انه يعني هونولولو هاواي، اورلاندو فلوريدا، ادمنتون كندا، مكان نائي يعني ما بتوقع اني ارجع له. برشلونة Spain، مدينة رائعة زرتها لاول مرة. باريس، وبرضه نشرت ب IEEE transaction. الان رجعت للاردن بال 98 ك assistant professor in the University of Jordan. بالبداية كنت مع قسم هندسة الحاسوب، بعدين بقسم بالبداية بقسم هندسة الكهربائية، بعدين لما اسسنا قسم هندسة الحاسوب. حاولت بالبداية اني اتابع شغلي على ال parallel processing، لكن بالاردن ما في يعني برضه ال advisor تبعي كان موجود واشتغلت شوية شغل، لكن مش sustainable لانه ما في هذا ال infrastructure. مشان هيك قررت اني ارجع للغة العربية واحاول اني اعمل حلول للغة العربية، وبلشت استخدم ال classical AI techniques، مش ال neural networks الحديثة وال deep learning. اللي كان متوفر بهذاك الوقت هو ال classical techniques، وكنت الجا ل image processing و feature extraction techniques اللي هي بدها جهد كبير وبرمجه كثير. يعني هون في امثلة عن بدايات شغلي. code system، حاولنا ان نجتهد بنطلع طريقه لاعطاء للاحرف العربية codes، binary codes تكون منطقية، ونعمل code table ملائم، لانه حتى الموجود حاليا في عيوب، لكن حاولنا نجتهد فيها. حاولنا نصمم Arabic keyboard افضل من الموجود حاليا. هون بلشت اشتغل بال character recognition والتعرف على الحروف المكتوبة بخط اليد، الحروف العربية المكتوبة بخط اليد. وكان معاي الدكتور محمد زكي خضر، وعملنا شراكة رائعة، وأخذنا مشروع مدعوم من مجلس الأعلى للعلوم والتكنولوجيا، وهذا مكننا إنه نجيب يساعدنا طلاب ونبني الحلول اللي بهذاك الوقت كانت بتاخذ وقت كثير وبدها جهد. feature selection برضو، حتى وصلنا لمرحلة انه قدرنا نوصل ل recognizing handwritten Arabic script. يعني صار في عندنا حل معقول نقدر ان نتعرف على Arabic handwritten Arabic script. راح اعطي تفاصيل فنية عنه بعد شوي. مرحلة ثانية صرت فيها associate professor، بلشت استخدم ال deep learning. قبل كنت استخدم الطرق التقليدية. من 2006 بلش ينجح ال deep learning، وكان واضح لي بعد يعني من 2011 انه ال deep learning راح يساعدنا كثير حتى نحل ال optical character recognition. وطورنا نظام رائع سميناه Jordan University OCR 2، ونشرناه ب IJDAR، recognizing handwritten Arabic words using grapheme segmentation and recurrent neural networks. الفترة من 2015 للسنة الماضية اللي فيها أنا بروفيسور، بلشت استخدم ال deep learning and transformers for solving other Arabic language processing problems. يعني كان تركيزي سنوات طويلة على مسالة واحدة اللي هي ال OCR، وانتقلنا لمسائل اخرى. هون هذا بحث بعتبر مهم، اكثر بحث الي cited، automatic diacritization، التشكيل الآلي للنصوص العربية باستخدام recurrent neural networks. وهذا كان أول مرة يستخدم ال deep learning لل Arabic diacritization، وحققنا نتيجة أفضل من كل الحلول السابقة. حاولنا أنه نحسن أكثر accurate and fast recurrent neural networks. هون حاولنا نحل، بتعرفوا كثير في ناس بيخطئوا اخطاء املائيه، فحاولنا ان نحلها باستخدام recurrent neural networks. وهون بلشت اشتغل على الشعر العربي، classifying and diacritizing Arabic poems. تشكيل الشعر كان من هذا البحث. ال classification لقيته سهل، بنحل بدقة، لكن تشكيل الشعر العربي كثير صعب، اصعب من النثر، فاشتغلنا عليه اكثر واستخدمنا طرق متقدمة، transfer learning and multi-phase training، حتى نحصل accurate diacritization of Arab poetry. الان من السنة الماضية بلشنا نستخدم ال large language models to solve Arabic language processing problems. لحد الان استخدمناهم ب chatbot ل ب chatbot لتدريب chatbot. وبرضه مسالة ال diacritization اعدنا حلها باستخدام large language models، والنتائج كثير تحسنت. التفاصيل الفنية راح احكي عنها الان. راح احكي امثلة واعطي امور فنية عن الاستخدام الذكاء الاصطناعي وال deep learning ب Arabic language processing. في هذول ست امثلة راح امر عليهم بسرعة. راح ابلش بال JU OCR 2. هذا الهدف تبعه انه شوفوا فوق من صوره الكلمة، مثلا هون سيدي ابو بكر، هدول اسم مدينة بتونس، بدنا نعرف عليه، نحولها من صوره نحولها ل output text. هاي باستخدام، هذا بحث قديم، باستخدام الطرق التقليدية. ف حتى توصل لهي المرحلة كنا نحتاج نعمل image processing، تحليل لل image، حتى نلاقي ال baseline وحتى نكتشف ال secondaries اللي هم النقط والشدات، نقسم ال image ل sub images ل sub words، نلاقي ال skeleton يعني اللي عرضه 1 بكسل، ومنه ومن المعلومات السابقة بنقدر ان نقطع ال sub words into graphemes. يعني الجرافيم هو جزء من الكلمة، قد يكون حرف او اصغر من حرف، وبعض مرات اكثر من حرف. بعدين لكل segmented grapheme بنشغل عليه image feature extraction حتى تعطينا معلومات عنه. فبصير لكل grapheme بصير في vector بوصفه ب features. بعدين هون استخدمنا recurrent neural network، اعطيناها ال extracted features، ومن ال extracted features تعلمت انها تعطينا الاحرف. حاولنا انه برضه نضيف post processing اللي هو word matching. مثلا هون في خطا انه هاي مش R، هاي مش L، هاي R، مش موجود ابو بكل، في ابو بكر، فيمكن تصحيحها، وهذا الجواب الصحيح. انا هدفي من هون اني افرجيكم قديش كانت الامور صعبة قبل ال deep learning. في رافع ايده، عبد الله. هلا هاي ال system شكلكم كنتم تستخدموها في استخراج النصوص القديمة. نعم، شيء مثل هذا النوع بيصلح للنصوص القديمة، وبصلح طبعا للمعلومات المجمعة أو البيانات اللي الناس بتكتبها بخط اليد. دكتورة يسرى، إذا سمحتي، إذا في بالشات أو واحد رافع إيده، بتحبي إنك تلفتي نظري له، بكون شاكر لك. اكيد انت انتبهت له، بس انا كنت رح انبهك انه في حدا رافع ايده. okay. تمام. طيب. دكتور. الآن هاي مسألة يعني كثير حلوة بالنسبة لي، يلي هي ال automatic diacritization of Arabic text. بالعادة يكتب العربية بالممارسات الحديثة، الناس بريحوا حالهم وما بحطوا حركات، وإضافة الحركات كثير مهم لأنه بيساعدنا على القراءة، بيساعد الطلاب إنهم يقرأوا بشكل أفضل. إذا بدك تحول ال text ل speech، لصوت، لازم يكون مشكل حتى يطلع بشكل صحيح. هاي المسألة كثير لها أهمية، وفي محاولات من زمان حتى إنهم يحلوها. بال 2015 قدرنا ان نبني حل باستخدام recurrent neural network، نوع من bidirectional recurrent neural network، من تستخدم نوع خاص من ال cells اللي هو ال LSTM. وفعلا بهذاك الوقت قدرنا باستخدام multiple layers deep network فيها multiple recurrent layers، قدرنا من ال input ال undiacritized text to predict the diacritics ونشكل آليا. والدقة كانت مثل ما قلت لكم رائعة، أفضل من الحلول السابقة. و لكن برضو حدثنا عليها. وبهاي الدراسة أنا حابب إني أعرض عليكم هذا ال curve، لأنه curve بيعكس الشيء اللي بالعادة بيصير بالتدريب ال neural networks. هون على ال x axis number of sequences، يعني قديش ال size of data set اللي بتدرب عليه مع ال accuracy. فبنشوف انه مع ال error، بنشوف انه ال error بقل لما تتدرب ال neural network على more and more data. وهون لقينا انه يعني بحدود ال 400 الف sequence، يعني من بكون ال network ما في تحسن كبير بعد هيك. Okay. يلي بدي اقوله كمان انه هاي ال network يلي حصلت دقه او error 1.5، يعني تخيل من 100 حرف بيخطئ بتشكيل حرف ونص. على الاغلب هذول الاخطاء ما بيقدر يلاحظهم الشخص العادي. هاي ال network كان حجمها 5.3 مليون parameters. هذا الحجم يعني نحن بعدنا قاعدين بنحكي عن مليون parameters، millions of parameters، ما بنحكي عن billions or trillions. بس بال billions هدول قدرنا ندرب network تعلمت قواعد اللغة العربية من صرف ونحو، بحيث انه تقدر تشكل الكلمة وحركات الاعراب تاعتها بشكل صحيح. طب دكتور لو سمحت سؤال. تفضلي. Where did you get the data set from؟ يعني كيف حصلت ال data set اللي دربت عليها الموديل؟ هلا في data set مشهور اسمه تشكيلة، وهذا التشكيلة هي كتب تراثية، تم عربي. جمع بالعربي، تم جمعها من مصادر مختلفة، وفي منها مشكل بشكل جيد. فكانت مهمتنا انه إن يعني نجيب التشكيلة ونختار منها الكتب يلي مشكلة بشكل جيد. يعني تعرفي مثل الصحيح بخاري، الأغاني وإلى آخره وإلى آخره. تمام. هاي مسألة برضو جميلة، يلي هي الشعر العربي نصنفه ونشكله. بتعرفوا في 16 بحر تقليدي للشعر العربي. مثلا هاي: وأمطرت لؤلؤا من نرجس وسقت وردا وعضت على العناب بالبرد. هاي من البحر البسيط. فنحن بدنا نعطي ال text بغض النظر مشكل ولا مش مشكل، بدنا ال neural network تقول لنا ايش البحر تبعه. التشكيل مهم لانه اذا كان الشعر مش مشكل بدك واحد محترف حتى يقدر يقراه وينشده ويعطيه حقه. يعني هذول بيتين مش مألوفين كثير: لعمرك مرة زية فقد مال ولا شاة تموت ولا بعير. يعني إذا ما كان مشكل الواحد مش رح يقدر إنه ينشده بشكل كويس. إذا شكلنا: لعمرك مرة زية فقد مال ولا شاة تموت ولا بعير، ولكن الرزية فقد فذ يموت لموته خلق كثير. فالتشكيل تشكيل مهم، وفي أكثر من 2,000,000 بيت شعر عربي على الإنترنت غالبيتهم غير مشكل، فتشكيلهم راح يكون مهم للاستفادة وإحياء التراث والشعر العربي. هاي المسألة كانت يعني بالبداية حليناها وطلع ال error نسبة عالية 6%. حاولنا نشتغل عليها واستخدمنا bidirectional neural network اللي هي recurrent neural network مع transfer learning. هون الحل ال classification model من البيت نعرف البحر تبعه. هاي بنقدر ندرب على كل الشعر، دربناها على 1.6 بيت شعر. لكن يلي من دربه هاي ال stack اللي انها من البيت تعطينا حركاته، هاي جزء من الشعر المتوفر مشكل، فتم تدريبها على عدد أقل من أبيات الشعر. لكن حتى نحقق دقة عالية المعلومات اللي بنحصل عليها من ال classification model بناخذها ك input اضافي لل diacritization model، و مع multi phase training قدرنا ان نحقق بالنسبة لل classification ممكن الدقة توصل ل 100% اذا كانت القصيدة طويلة. وقدرنا نحسن ال diacritization من 6% ل 3.5%، وهذا كلياته 6.8. يعني هذا قدر يستوعب ب 6.8 مليون parameters، قدر يستوعب اللغة العربية والشعر العربي ويحلله ويعرف البحر تبعه وشكله. لكن بعد في مجال ل 3.5 لسه كثير، وفي مجال انه لابحاث اضافية حتى نحسن دقه التشكيل. مسألة أخرى اشتغلنا عليها، تعرفوا الأخطاء الإملائية شائعة، وهاي أمثلة اللي بالأحمر والتصحيح تاعها. يعني استخدمنا transformer، استخدمنا أكثر من طريقة، يعني بالبداية استخدمنا recurrent neural networks، بس بهذا البحث استخدمنا transformer. وال transformer قدرنا أن نحقق دقة لتصحيح الأخطاء وصلت ل تقريبا 99%. وال transformer بالأصل هو 65 مليون parameter، لكن عملنا له scaling down لأنه لقينا إنه ممكن ب smaller، بدل ما يكون many many layers نقللهم ونقلل عرضهم، بصير اسرع، بنقدر ان ندربه على كمبيوترات عادية. صغرناه ل 1.9 مليون parameters، ومع ذلك كان قادر انه يصحح الاخطاء الاملائيه بدقة عالية 99% تقريبا. Pre-trained large language models حكينا عنهم وبلشنا نستخدمهم. Recently في طالب بشار الرفوع استخدم ال ByT5، هو large language model، لحل مسألة ال Arabic diacritization، والدقة لسه أحسن من الحلول السابقة ب أقل من 1% ال error. ال base model of ال base model اللي استخدمه، لاحظوا قديش كبير، تقريبا 100 مرة أكبر من ال models يلي استخدمناها بال transformers وبال recurrent neural network. والسبب انه هذا ال ByT5 اللي هو نوع من ال T5، هذا مدرب على اكثر من 100 لغة، فهو بيعرف يعمل شغلات، بيعرف لغات كثيرة، ونحن عملنا له fine tuning انه يحل مسالة ال Arabic diacritization. الاخر شيء بدي احكي عنه هو we have now a funded project عنوانه developing applications to correct Jordanian spoken Arabic to proper language using machine learning techniques. راح احكي، اعطي introduction و team، وال team اللي بنشتغل عليه وال approach تبعنا. هلا سبب المشروع انه many Arabic users in Jordan have difficulties expressing informal Arabic. اذا اجى بده يكتب بالفصحى بتمشكل، وبيلجأوا كثير لل informal Jordanian dialect، بكتبوا باللهجة المحلية، او اذا كتب بالفصحى بكون في عنده اخطاء لغوية من املائيه وقواعد. ف the project aims to develop solutions for Arabic speakers in Jordan حتى يتغلبوا على هاي المشاكل. وهدفنا انه نعطيهم حلول to convert entered Arabic texts to proper fully diacritized Arabic text. تخيل هاي محلاها، ان شاء الله بننجح فيها، انه الواحد حتى هلا بفرجيكم. يعني الواحد دكتور مش بس اللهجة الأردنية، أتوقع كل اللهجات في عندهم مشكلة باللغة العربية الفصحى، فهذا بينطبق على الباقي؟ صح. هلا هذا الحل ممكن تطبيقه للغات أخرى، لكن نحن بدنا نبلش مع اللغة العربية، مع اللهجة الأردنية. خليني، هو مدعوم من صندوق دعم البحث العلمي، ومشروع طوله 2.5 سنتين، بلش بشهر 3 هاي السنة. معاي زملائي، يعني في كثير تعاونت معاهم خلال السنوات الماضية، ونحن فريق كبير نوعا ما. معانا 3 data scientists، research assistants، و4 من اللغة العربية. 4 research assistant من اللغة العربية. بالمناسبة الدكتور يوسف حمدان هو اختصاص من ال Arabic، من قسم Arabic Language and Literature، فهو مختص باللغة العربية. الفكرة هلا في انه شات، انا يعني اتوقع السؤال الجواب نعم. هي بتسألك على تشات يعني دكتور من العامية للفصحى، جواب نعم صح؟ نعم نعم. هلا بقدر انتقل لهون. okay، قبل ما انتقل لهون اللي بدي احكيه انه ال data scientist بيساعدونا وبيجمعوا عينات من اللهجة الاردنية او شيء مكتوب بالاردن وفي اخطاء املائيه، والاخصائيين اللغة العربية بيحولوا ال text او بصححوا، بحطوا مقابل كل text باللهجة الاردنية او في اخطاء ما يقابله باللغة العربية السليمة الفصيحة. هذا هو المكلف، هذا اللي بيحتاج دعم من صندوق دعم البحث العلمي، لانه بدك تعين مساعدين بحث وتصرف لهم مكافآت، ونحن بدنا عشرات الالوف من العينات حتى نقدر ان ندرب موديل دقيق. الفكرة الآن إنه نحن إن شاء الله راح نطور تطبيقات على الإنترنت وللتليفون، الواحد مثلا يحكي بالصوت أو يطبع فيها أخطاء باللهجة المحلية. ال training dataset حكيت لكم عنه إنه بيجمعوه مساعدين البحث، وبدنا ندرب large language model من إذا مثلا بهذا المثال بدي أنام، هذا عامية أردنية ومفروض يتحول لأريد أن أنام. طبعا هذا مثال بسيط، لكن هاي هي الفكرة. إذا سمحتوا لي الآن بدي أنتقل لموضوع مختلف اللي هو a case study about large language model مشهور اللي هو الميتا لاما. لاما اختصار ل large language model. ميتا AI، ميتا طبعا هي الشركة اللي بتملك فيسبوك. Is a family of large language models by Meta AI. انا مركز عليه هون لانه it's open source. مثلا ال GPT هذا مش open source، هذا حكر على OpenAI ومش متوفر لنا الا ب licenses. It's open source، بتقدر انك تنزل الموديل المدرب، بتقدر تنزل الكود تبعه. طل جديد هو لاما 1 طلع ب February هاي السنة، ولاما 2 was released in July 18 هاي الصيفية. لاما uses transformer architecture مثله مثل باقي ال large language models. وال transformer هي مثل ما قلنا ال standard architecture for language modeling since 2018 with some changes. يعني في some innovation قاعد بيصير. جوجل، OpenAI، بيطلعوا large language models بتعتمد على ال transformer، لكن بيعملوا عليها تحسينات. هاي ال slide بتفرجينا احجام لاما 1 ولاما 2. فهون بتشوفوا انه لاما 1 اربع احجام، ولاما 2 بتشبهها اربع احجام، يعني في صغير 7 billion parameters والكبير 65 billion parameters، وهون 70 billion parameters. هون طلعوا على ال tokens، حجم ال data set يلي استخدموه للتدريب. بلشوا باللاما 1 بالكثير 1.4 trillion parameters، ولاما 2 جمعوا data اكثر، 2 trillion tokens. انا عفوا، انا يعني هو حجمه، حجم ال model billions of parameters، لكن ال data اللي درب عليها هي trillions of tokens. وال token بتعرفوا ممكن الكلمة ممكن انك هي تجزئها لاكثر من جزء. مثلا unloaded، unloaded، ال un هي هو prefix، وال ed هي اضافه لل load. ف on average، on average كل كلمة هي 1.3 tokens. فبتقدر تتوقع قد كم كلمة هدول 2 تريليون، بتقسم على 1.3 بيطلع معك قديش حجم ال data set اللي دربوا عليه بال words. هذا مش سهل. هون أنا بدي أحكي لكم عن شيء ركزوا عليه فيسبوك أو ميتا، إنهم لما طوروا من اللاما 2 chatbot، حاولوا إنه يدربوه بحيث إنه يكون مفيد و safe بنفس الوقت. مفيد من ناحية إنه لما تسأله سؤال يجاوبك شيء مفيد، هاي helpfulness، هاي مفهومة. safety إنه بده يكون safe، ما يدلك على شيء ممنوع، ما يسيء للناس، ما يكون racist، إلى آخره إلى آخره. في أمور متعددة لها علاقة بال safety. هلا كيف دربوه؟ هون عملية ال pre-training اللي شرحت عليها من قبل، بكون في عندك pre-training data اللي هي 2 trillion of tokens، وبيستخدموا ال self-supervised learning، انك تحجب بعض الكلمات وتطلب من اللاما 2، من ال large language model، انه يتوقع ايش الكلمات المحجوبه. بنهاية هاي العملية بيطلع عندك موديل بقلبه ال large language model، بقلبه ال language models للغات اللي دربته عليها. بعدين اذا بدك تخليه chatbot، بدك تخليه يعمل chatting، ناس تحكي معاه وهو يرد عليها، فلجأوا ل supervised fine training، من ناحية انه بلعطوه سؤال وبلعطي جواب، وبقولوا له، بيعطوه feedback انه عمل كويس ولا ما عمل كويس. وهاي العملية قدروا انهم يعملوها mainly automatic في reinforcement learning. بعد بتطلب من الشات، اللاما شات، انه يعدل اجاباته حسب ال feedback اللي بياخده من برامج كتبوها بتعتمد rejection sampling و proximity policy optimization. ف هاي الطريقة غالبيتها اوتوماتيكية، بتدرب لي على أمثلة كثيرة ويعطى يعطى سؤال او يطلب رايه بشغله معينة وبجاوب، وبنعطي feedback هل اجابته ملائمه ولا مش ملائمه. وهون لا شك انه في innovation، كيف بطريقة آلية تقيم إجابة ال chatbot وتعطيه feedback حتى يحسن من إجاباته مع الوقت خلال عملية التدريب. لكن حتى يضمنوا ال helpfulness وال safety تدخلوا العنصر البشري. يعني كان في مثلا 1% من ال results اللي تطلع من ال chatbot خلال تدريبه تعرض على humans، على مختصين، وبتطلعوا بشوفوا انه اذا ما هذا الشيء غير مفيد او في تجاوز او not safe، بقولوا لل chatbot، بيعطوه negative reward حتى ما يعيدها وحتى ما يعطي بالمستقبل مثل هاي الشغلات. Training time and cost. هذا الجدول بلخص لنا models من الصغير للكبير قديش احتاجوا billions of tokens بدك تدرب عليهم. ولما يكون في عندك billions of parameters ما بتقدر تستخدم حواسيب عاديه، بدك تستخدم accelerators، وافضل شيء هاي الايام موجود هو Nvidia's GPUs مثل ال A100 وال H100. وهون بفرجينا كم ساعة من ساعات ال GPU احتاجوا حتى يدربوا هدول ال models، واذا جمعتهم بيطلع اكثر من 3 ملايين ساعة. طبعا ال 3 ملايين ساعة بياخذوا زمن طويل، فانحلت المسألة in parallel. كان في thousands of GPUs تشتغل in parallel حتى انها تتقاسم الشغل ونخلص بوقت ويخلصوا بوقت معقول. طبعا كل واحدة من هدول ال GPUs بتصرف من 350 ل 400 واط، وهذا بيعني انه يعني كمية الطاقة اللي بدك اياها، وبالتالي قديش تكافئ من انبعاثات ثاني اكسيد الكربون. مثل ما انتم شايفين اكثر من 500 طن من ثاني اكسيد الكربون، وهي كلفت 5 مليون. 5 بالمليون برأيي هذا رقم متواضع هاي الأيام. يعني ميتا عملت شيء هيك ال open source حطته للناس وكلفها 5 مليون. ChatGPT 4 تبع OpenAI كلف 100 مليون دولار. طبعا بيحاولوا يعني يستغل ب يعني في investment، وحتى تستخدمه بدك تدفع اشتراك. هون يعني هون بنفرجي قديش منافس اللاما 2 ولاما 1 حتى. هون يعني لو طلبت منه انه يكتب كود بتكون الدقة تاعته 37.5%. في tests مختلفة هلا صارت standard جربوه عليها، واذا بتلاحظوا ال large language largest لاما 2 هو بيعطينا افضل دقه على كل هاي الاختبارات. هون مقارنته مع other open source large language models منهم ال Falcon. Falcon هذا شركة بأبو ظبي هي اللي طورته وحطته open source. برضو بدي أعرض عليكم هذا. أولا نأجله. تفضلي. سؤال على الشات، ممكن تاخده ولا نأجله لبعد ما تكمل؟ مش فاهم. في سؤال بحكي على الشات، هل ناخده هلا ولا بعد ما هلا لا، أنا قربت إني أخلص، ف ف فبناخذهم بعد شوي. هلا هون مقارنة لللاما 2 مع closed source LLMs مثل ال GPT وال PaLM وال PaLM L2. وبنلاحظ انه يعني هو ارخص تطويره، لكنه مش عاطل كثير بالمقارنة مع افضل الشغلات الموجودة حاليا. هون يعني بدي انتقل لل conclusions. برأيي انه ال AI models are getting larger and smarter very fast. Smarter AI provides superb solutions for natural language processing، منها اللغة العربية، حلول رائعة ودقة عالية بجهد قليل بالمقارنة مع الجهد اللي كنا نعمله أيام ال classical AI وال rule based techniques وال feature extraction techniques. طبعا ال AI بشكل عام يعني بتقدم بشكل سريع وقاعد بغير الدنيا كلياتها، وهذا سؤال دائما بحطه: how shall we raise our children for a fast changing world؟ مش بس اولادنا، كمان نحن كيف نتكيف مع عالم بتغير بشكل سريع والتكنولوجيا بتتكون بشكل سريع، وفي احتمال انه التعليم والطب والقانون ووظائف كثيرة تتغير، وممكن يستعاض عن كثير من المهن بالذكاء الاصطناعي. برضه يعني هي opportunity و threat. How can we create or adapt our businesses to survive and flourish in such a fast changing world؟ كيف شركاتنا ومؤسساتنا تستغل هاي التقنيات وتطبقها حتى تضلها منافسة وتضلها ناجحة. وهون برجع مرة ثانية يعني لل DeCARE، المشروع اللي حكيت عنه بالبداية، وال يعني هاي ال QR code لل registration form تاعه، تاع المؤتمر الختامي لل DeCARE. ال DeCARE مشروع، واحدة من الأمور اللي ركزنا عليها إنه لما بدنا ندرس ذكاء اصطناعي أو روبوتات، بدنا نعطي طلابنا مهارات عملية، يكونوا فعلا مش يدرسوا الإشي نظري، يكونوا فعلا قادرين إنهم يستخدموا هاي التقنيات بتطوير وحل مشاكل بتجابه الاقتصاد وبتجابه المؤسسات الأردنية المختلفة. فيعني بدي إذا سمحتي لي أوقف هون وأنا جاهز لأي سؤال. يعطيك العافية دكتور، شكرا جزيلا. هلا بس أنا عندي سؤال على ال DeCARE، يعني أنتم حكيت خلصتوا المشروع، هل في future plan يعني بعد ال DeCARE إنك أنتم يكون في training programs للطلاب ممكن يشاركوا فيها in future different؟ هلا يعني النتيجة، هلا النتيجة إنه في material كثيرة راح نحطها على الإنترنت وبقدر يستفيد منها طلاب ودكاترة الجامعات الأردنية الأخرى. على الويب ومش بس الأردن، إيراسموس، على ال website للمشروع وإيراسموس Plus. تمام، إن ناخذ يعطيك العافية دكتور. أسئلة الشات، إذا في حدا عنده سؤال جهز سؤالك لحتى إنه تسأله للدكتور، إذا بتفتح المايك أو بتبعث عن طريق الشات. هلا إيمان لبطوش بتسأل: دكتور، بالنسبة لمحاكاة اللغة العامية الأردنية نحو الفصحى، هل تدريب الموديل من الصفر أفضل ولا استخدام pre-trained؟ كمان ال data هل إلها خصائص معينة وإلا فقط المتوفر من العامية في المحافظات؟ من ناحية هل هذا بصالح اللغة العربية أو لا؟ okay، هلا مسألة مثل هذا النوع ما في عندنا large data set باللهجة الأردنية وترجمتها للهجة الفصحى، وجمع data set كبير بمئات الألوف من الجمل مكلف جدا، ما بنقدر عليه. فمشان هيك لجأنا لل large language model. يعني مش رح نبلش من الصفر، رح نبلش بموديل مثل ByT5 already مدرب على اللغة العربية وبيعرف اللغة العربية بشكل كويس، وبداخله في ال Arabic language model، لكن راح نعيد تدريبه انه اذا شاف لغة غير سليمة يترجمها للغة سليمة. هو بيعرف اللغة السليمة، بس بدنا نعمل له fine tuning انه يترجم من اللهجة الاردنية للفصحى. هذا اول شق من سؤالها. شو الشق الثاني لو سمحتي؟ خليني أرجع لأنه كنت بقرأ بالسؤال الثاني. الشق الثاني إنه كمان ال data هل إلها خصائص معينة ولا فقط المتوفر من العامية في المحافظات؟ يعني هل لا، هي مش بس من محافظات، هي من المحافظات الأردنية كلياتها including العاصمة. okay. يعني نحن بندور هل هذا الشيء، يعني هل هذا الشيء موجود بالأردن؟ مثلا Facebook page لواحد من مثل زين ولا أورنج ولا أمنية، لهم مواقع وبصير في عليها مشاركات في مواقع معروفة إنها للأردنيين، بنروح عليها وبنجيب عينات منها. برضو في لقينا بعض المسلسلات الأردنية والأفلام الأردنية باللهجة العامية، لقينا الترانسكريبت موجودة تبعها، ووفرها في الواقع الدكتور يوسف حمدان. والآن الشغل قطعنا فيه شوط كويس إنه نترجمها من اللهجة الأردنية للفصحى. جميل. ورح تعملوا app حكيت زي هيك إنه مجرد ما أنا حكيت إن بترجم شاء الله. لي إياها للفصحى. سؤالها الأخير إن ضمن شاء الله. نفس الشات، هل هذا الشيء بصالح اللغة العربية؟ طبعا طبعا. هلا الفكرة إنه إذا الواحد كتب وفي عنده أخطاء لغوية أو حكى بالفصحى وشاف كيف ال AI بيترجمه للغة سليمة، الواحد بتعلم من أخطائه وبصير يكتب بطريقة أفضل. نعم. فنعم، هذا بصالح اللغة العربية وخدمة للغة العربية، وراح نسمح لناس كثير إنهم يزيدوا من المحتوى العربي. وأنا إذا ذلك. يعني في ناس بجوز مش متمكن من لغته، مش قادر يعبر عن حاله بشكل كويس، فما بحط إشي رسمي. لكن إذا عنده أفكار حكاها بلهجته وال AI حول له إياها للغة سليمة فصحى، بصير ال content أفضل يلي موجود على المواقع الأردنية واللي طالع من الأردنيين. صحيح. وطبعا هاي الفكرة إذا نجحت يمكن إعادتها بالدول العربية الأخرى للهجات العربية الأخرى. تمام. هلا في أضافت سؤال. هلا بتحكي دكتور، هي كأنها طالبة دكتوراه، إضافة للمشاكل التي طرحتها حضرتك واللي بتحتاج لبحث، شو بتقترح مشاريع بحثية للطلاب في مرحلة الدكتوراه لخدمة اللغة العربية، خصوصا مع التقدم السريع في التعلم العميق وتطبيقاته؟ سامعني دكتور؟ نعم نعم سامعك. يعني ال... في في أمور كثيرة بهذا الموضوع. هذا السؤال من البراء. إيمان شوي، إيمان لبتوش. okay. أعتقد حكت إنها آه، طالبة دكتوراه، لا أذكر، مش متأكدة، بس كأنه حكت إنه هي طالبة دكتوراه في بعض okay. في. هلا في قضايا كثيرة لها علاقة بالتعليم. آه، آه، يعني مثلا إن نجيب موضوع معين و... ونعمل generative AI يساعد الطلاب انهم يتعلموا، فنعطيهم content باللغة العربية، او نعطي ال AI content باللغة العربية ونطلب منه انه يقوم بدور تعليمي مع الطلاب. بعدين كيف نستغل generative AI حتى يختبر الطلاب، حتى يختبر مقدرتهم ومعرفتهم، ويكون قادر على تقييم نتائجهم بشكل آلي، باللغة العربية. في شغل كثير على هذا الموضوع بالوقت الحاضر على اللغات الأخرى، لكن بتوقع هذا الموضوع بالذات مهم إنه نشتغل عليه باحثين عرب، لأنه بهمنا ولأنه له علاقة بلغتنا. تمام. حدا يعني عنده هذا أهم موضوعين بيجوا على بالي. إيمان، هل جاوبك الدكتور على أسئلتك كاملة؟ بتحبي تسألي أي شيء تاني؟ إذا هي لساتها موجودة معنا أصلا. السلام عليكم. السلام عليكم. أهلا. الله وعليكم يعطيك السلام العافية. ورحمة الله. يا هلا. الله يعطيك العافية دكتور، دكتورة إسراء، الله يجزيك الخير دكتور. يعني معلومات قيمة ومفيدة، والصراحة أجابني. أشكرك دكتور. الله يسعدك، شكرا لك. طب دكتور، أنا عندي سؤال صراحة. تفضلي. حكيت أنت عن ال large models for Arabic language processing، بس ما ذكرت إنه هل استخدمتوا القرآن الكريم مثلا؟ ممكن للداء، يعني القرآن الكريم اللغة العربية المكتوبة فيه هي لغة يعني جدا يعني صحيحة وقوية، وطبعا يعني معصومة عن الخطأ. فأنا شفت إنك ذكرت أبيات شعر وذكرت يعني تراكيب معينة، بس ما ذكرت إنكم استخدمتوا القرآن الكريم كونه هو هلا الأساس العربية الصحيحة. لا، هلا ببداية شغلنا على على عفوا، بداية شغلنا على تشكيل النصوص العربية، أخذنا القرآن الكريم ودربنا عليه. القرآن الكريم له خصوصية كويس، ضروري انك تدربي عليه، لكن له خصوصية ما بتساعد كثير حتى انك تشكلي النصوص العادية، لانه في رسم للقرآن الكريم بعض مثل ما بتعرفي في بعض الأحرف ما بتكون موجودة بالقرآن الكريم، لكن لما تكتبيها بالرسم العادي بتكون موجودة، وبرضه بالعكس صحيح. فالرسم تاع القرآن مختلف، القرآن الكريم مختلف عن الكتابة اللي هي العربية المعاصرة، ال modern standard Arabic، الفصيحة المستخدمة حاليا بشكل رسمي وبوسائل الإعلام المختلفة، هي مختلفة عن الرسم القرآني. بس ممكن يكون reference لل diacritization اللي انت حكيت عنه، انه يعني reference صحيح. صحيح. هلا القرآن الكريم الحمد لله موجود مشكل، وما في ما في ما ما عندنا مشكلة بتحتاج حل لتشكيل القرآن الكريم. اكيد. في لا، عندنا نص. هو يكون مرجع data لحتى تشكل يعني تراكيب لغوية بناء على ما في داعي، ما في داعي، لأنه الرسم تاعه مختلف عن اللغة العادية، وبنفس الوقت في عشرات الألوف من الكتب التراثية موجودة على الإنترنت وعلى مجموعة التشكيلات اللي حكيت لكم عنها. هو القرآن كمان خصوصيته انه عنده عدة قراءات اصلا، يستوعب عدة قراءات من السند الهاي السند لحد ما وصل للنبي صلى الله عليه وسلم. صح، صحيح. يعني طريقة النطق مختلفة من قراءة لقراءة. طريقة النطق وطريقة الكتابة. صحيح، ممكن. يعني بالقراءات المعتمدة، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، مالك يوم الدين. في قراءة أخرى ملك يوم الدين، وهذول القراءتين ويكتبوا مالك غير ملك كتابتها. ومالك هو المالك، والملك والملك والملك، ملك يوم الدين، الملك الحاكم الأعلى. وهذول بالقراءات المختلفة، حتى مش هي كيف بس انك تقراها، كمان المكتوب مختلف. وكلهم صحيحات. صحيح. تمام، أشكرك دكتور. هلا في أي حدا من حضراتكم الموجودين معنا عنده أي سؤال للدكتور غيث فيما يتعلق بالمواضيع اللي ذكرها؟ أنا بعثت لي الدكتورة رولا رواجدي، كانت حاضرة معنا واضطرت إنها تطلع، فهي بتسألني إنه هي حابة جدا، she is interested in this topic، وسألتني إنه would you please ask Dr. غيث what is his future directions related to Arabic language models? What's your future? نعم، يعني هو هذا يعني المشروع نحن بلشنا فيه هاي السنة ومستمر لسنتين ونص، يلي هو استخدام ال large language models لعمل حلول للأردنيين تمكنهم من انهم بغض النظر عن الطريقة يلي بيحكوا فيها ولا اللي بيكتبوا فيها بلهجتهم، إن نقدر إن نحولها للغة عربية سليمة مشكلة. وهذا دكتور. تفضلي. دكتور، هلا من ضمن هاي الحلول ممكن إني ألاقي حل للأخبار المزيفة، ال fake news، بحيث إني يعني المكتوبة بالنصوص العربية، مش مثلا deep كفيديو أو كذا، لا، النص العربي المكتوب باللغة العامية. هذا واحد من التطبيقات، صحيح، واحد من تطبيقات ال natural language processing، انك تكتشفي ال fake news. وهذا في على الاغلب حتى تنجحي فيه بدك تجمعي معلومات من اكثر من مصدر. يعني بنفع انه النص نفسه تطلبي من الذكاء الاصطناعي انه يفتي فيه او يعطي رايه، هل هو صحيح ولا غير صحيح. بس حتى تحصلي نتيجة افضل بدك تاخذي بعين الاعتبار امور اخرى، مثل من وين اجى هذا الخبر، متى اجى هذا الخبر، ايش المصدر تبعه، مين المؤلف تبعه. هاي المعلومات الإضافية، مقارنة هذا الخبر بالأخبار الأخرى الموجودة حاليا، وأوجه الاختلاف والشبه مع الأخبار الموجودة. يعني لا هي لا يكفي، لا يكفي النص لحاله يا دكتور؟ لا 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 لا، يكفي. لا يكفي، لا يكفي طبعا. هذا الجهد الآن في كثير من الأشخاص أو الجهات والمؤسسات بتعمله manually، بس يجيهم شغلة معينة بكونوا من الأخبار وبقارنوها وبيكتشفوا ال fake news أو الأخبار المغرضة وبينبهوا الناس إلها. لكن هاي العملية ممكن إنها تنعمل بنظام متقدم بيعتمد على الذكاء الاصطناعي وال large language models، وبقارن وبيعمل crawling للإنترنت، بيجيب الأخبار وبقارنها مع بعضها وبفلتر الصحيح من من إذا ال fake. تعتمد على ال data وهذا مشروع يعني على ال data set دكتور، بتعتمد الاعتماد الأكبر. ال machine learning بدك data، فحتى بدك data. دكتور، آخر سؤال، يعني إذا عندك معلومة عن أي data set خاصة بالعامية الأردنية. نعم موجود، نعم موجود data set. هلا هذا ال set نحن شغالين عليه، قاعدين بنجمعه، ومش هدفنا تجاري او اي شيء، بس ننتهي راح ننشره على الانترنت ونخليه متوفر للباحثين الاردنيين الاخرين. واعتقد دكتور بالتوفيق يا دكتور، بالتوفيق. بس طبعا تعرفي الواحد يعني كباحث نعم. بده نعم. بده يحصل على ال credit، فيعني بمجرد ما ان We release it, we publish it, we make it available for other researchers. بالتوفيق يا دكتور. الله يبارك فيك يا هلا. دكتور، بس هي تعقيب انه حتى دكتور موسى الاخرس ذكرها بالشات، يعني حتى هاي ال Arabic models للتحويل من العامية للفصحى، هاي ممكن تساعد ال non Arabic speakers، لانه هم لما بيتعلموا اللغة العربية الفصحى، فبالتالي انت يعني ما بيفهموا عليك اللغة العامية لما بتحكي معهم، فممكن هاي ال applications تكون اذا كانت available لهم تساعدهم اكثر انه يفهموا الاشخاص اللي بيحكوا اللغة العربية، يعني اللغة العامية بشكل عام، يعني مش اللغة الفصحى. صحيح صحيح 100%. تمام. بس أي دكتورة، في صراع ما بين العامية والفصحى، يعني تقريبا في بحث قرأته إنه 65% من الناس بيستخدموا فقط العامية، وفي تهديد للفصحى، فيعني في رأي ورأي آخر في هذا يعني الموضوع. اللغة العربية الفصحى، بس يعني أنا بتحداكي كلنا لما نيجي نحكي اللغة العربية الفصحى، لأننا متعودين على العامية بنلخم، يعني إنه بننسى إنه كيف بنحكي. يعني هي صح، هي تعتبر سيئة إنه إحنا بعدنا عن اللغة العربية الفصحى، ولكن اللغة العامية زي ما حكيتي أنت كمان إنه فعلا طغت على اللغة الفصحى، على اللغة الصحيحة أصلا. صحيح. هلا طبعا يلي بده يحسن لغته بالفصحى بده يكون مهتم بهذا الموضوع، لكن بعتقد انه اذا الواحد عبر عن نفسه وشاف يلي عبر عنه كيف يصاغ بلغة فصيحة، بتتحسن لغته. مشان هيك بنعتقد انه هذا الحل راح يحسن لغة الأردنيين، مش يخلي لغتهم أو اللغة المحلية هي صحيح صحيح، هذا السائد. تمام. أي سؤال للأستاذ الدكتور غيث عبندة من الحضور؟ دكتورة يسرا، بس يعطيك العافية. الله يعافيك، أهلا الله وسهلا. يعافيك يا هلا. شكرا دكتورة، شكرا دكتورة يسرا، يعني جهودكم، يعني محاضرة قيمة وبتلخص تجربة كبيرة غنية بصراحة. بس برضو في اقتراحات على موضوع ال aggregation ل multiple applications. هلا موضوع النقل من العامية للفصحى، اذا اعتبرناه احد المراحل المتاخرة في موضوع الترجمة، فممكن فيديوهات المحتوى باللغة العربية العامية من اكثر من دولة عربية for example نحولها ك voice recognition من محتوى for example من صوت الى نص باللغة العامية. بعد ذلك ممكن الموديل اللي انت شغال عليه دكتور، اللي هو بحول من عامية لفصحى، يحول للغة فصيحة. بعد ذلك اذا عملنا برضه for example تحويل من text الى voice ينطق باللغة الفصيحة، فبهي الحالة اصبح عندنا محتوى كان اصلا باللغة العربية العامية نقلناه لمحتوى مكتوب، ممكن عن طريق ترانسكريبت مثلا، بعدين حولناه من عامية لفصحى عن طريق your model، بعدين حولناه من text فصيح الى نص او صوت فصيح، وبالتالي هيك حتى بيساعد كفيديوهات بصير تحويل من لهجه للهجه. فايضا مفيد سواء احنا كاشخاص عم نحكي عن محتوى بلهجة او dialect عربية اخرى، او برضه مرة ثانية برجع بحكي للاشخاص اللي تعلموا اللغة العربية وحريصين يفهموا المحتوى لكن مش عارفين يفهموا اللهجة. شكرا جميل. جزيلا. صحيح صحيح، يعني هذا المشروع هو خطوة واللي وبتبعه خطوات أخرى، وآمل أنه نحن وباحثين آخرين يساهموا باستكمال الصورة اللي حضرتك دكتور موسى رسمتها قبل شوي. تمام. أي سؤال آخر؟ إذا يوجد أي سؤال raise your hand or يعني send by chat. يبدو أنه خلصت الأسئلة. أستاذ دكتور غيث عبندة، شكرا جزيلا على افتتاح يعني السلسلة البحثية لمجتمع النساء في الهندسة فرع الأردن. صراحة كانت معلومات قيمة وممتعة وطريقة عرض جميلة جدا. يعني أنا استفدت، وفعليا أعتقد الحضور يعني استمتعوا واستفادوا. شكرا جزيلا على دعمك المتواصل لمجتمع النساء في الهندسة وعلى فعالياتك، حتى فعاليات الجامعات بشكل عام أنت داعم أول لها. بشكرك ويعطيك ألف عافية دكتور. شكرا، شكرا لك والله يبارك فيكي، وتحياتي للجميع الأصدقاء واللي تعرفنا عليهم اليوم، والله يسعدكم وتصبحوا على خير. وعلى خير دكتور، وشكرا جزيلا لجميع اللي حضروا معنا شكرا اليوم. دكتور، شكرا دكتور. يعطيكم العافية وجهودكم جميعا مباركة. يعطيكم العافية. السلام عليكم. شكرا لكم، شكرا. على خير. السلام عليكم. يا هلا، مع السلامة.